مسح الكاميرا خويا. أها. عندي problème في التليفون. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، كي داير؟ بخير؟ مزيان، بخير، صحة، مزيان. الله يحفظك، بارك الله فيك. شو سميتك؟ اشرف العلامي، انا في الرباط ماشي كازا. نهضر شوية على حياتي ولا شنو نسول بعدا رباب؟ شنو كدير؟ الخدمة ديالك؟ انا كنت قريت ال domaine ديال ال journalisme، ال communication. خدمت في la radio، كنت في راديو Chaîne Inter، كنت في la radio nationale ديال الاذاعة الوطنيه. صوتك ديال الراديو نيت. الله يحفظك. الله يحفظك. الا ما مثلا دابا، بحال مثلا دابا انا بدي هذا البرنامج هذا ديال الزواج كيقدموا الفقيه، بغيتك دير لي شي ديال الدخلة مثلا بحال حنا دابا في الراديو. زربتي عليا ولكن. انتاج. ديال الراديو. مستمعينا الكرام، مستمعي اذاعة MFM، مرحبا بكم معنا في برنامجكم، برنامج الفقيه، البرنامج اللي كنتلاقاو فيه واياكم كل يوم، اللي كيكون عنده واحد الهدف نبيل، هدف اننا كنلاقيو جوج ديال الناس في الحلال، كنلاقيوهم انهم يكملوا دينهم وانهم يتعرفوا. وكيقول لك ربي سبحانه وتعالى: وجعلناكم تلفتينا السر فقيه شعوبا وقبائل تعارفوا. دير اشهار ديال التيد، دوز اشهار ديال التيد عاد رجع. نخليكم مع فاصل ديال الاشهار تيد اريال ونرجعوا لكم باش نبداو نستقبلوا اول مكالمة من عند اول زوج واول خطيب وخطيبه، اللي ان شاء الله نتمناو انهم يقدموا لي انهم يمشيو لينا ويولدوا لنا وليدات زوينين ويكونوا كيشبهوا للسي الفقيه، حيت هو صاحب الفكره. ونبداو في اول مكالمة اللي هو اشرف العالمي، اللي هو انا شخصيا اللي غادي نكون مقدم البرنامج وطالع نخطب. مرحبا مرحبا سيدي. بعدا نقول لك هضر مع السيده، هضر مع السيده، تفضل. نقول لك بعدا واحد الحاجه، واحد السيد راه انت كتعرفو مزيان وراه عزيز عليه نتايا وانت عزيز عليه، هذاك راه بحال نقولوا بحال الاستاذ ديالي، بحال الاب الروحي ديالي، وهو اللي كان شحال هادي هو كيقول لي انا بغيت كيف فوقاش تزوج، فوقاش تزوج. نقدر نقول الاسم ديالو وراه عزيز عليك انت، je pense واقيلا ابو عمران اللي كتعرفو، سفيان ديال قطر. شكون هو؟ ابو عمران سفيان. اه، سفيان مغربي. سفيان ديال قطر. هذاك السيد خدمت معاه في بزاف ديال الحوايج، كانوا عندي برامج اللي كنا درناهم. كان واحد البرنامج سميتو ماستر وكال ديال الوكالة اللي كنا كنربحوا فيه بزاف ديال les cadeaux، كانوا منهم des iPhone، وكان ال concept ديالو هو اللي كياكل بزاف. من بعد كان بزاف ديال التجارب عندي، كانت عندي برنامج تلفازي ديال اجي نجربو، اجي نجربو، اللي كان هو برنامج كنت كنعيش فيه في كل حلقة كنعيشوا فيه مهنه، كنحاولوا اننا نوصلوا بها الخبايا ديال كل مهنه، شنو يعني مثلا سرباي، كندوز نهار مع سرباي وكنسولو على شنو المتاعب اللي كيدوزهم في هاد la journée هادي ديالو. كنقول ليه شنو بان لك انا اليوم اني نجرب معاك هاد الحلقة هادي، وكنلبس انا l'uniforme ديالو وكندوز ديك التجربه. المهم هادشي هذا à part، c'est côté اخر. رباب، بعدا اول حاجة غادي نقول لك الله يرحم الوالد ودموعك غاليين، كتباني بنت الناس. يعني انا ما شفت بزاف، دخلت واحد شوية او تخرجت او ترجعت، يعني الموت علينا حق والحمد لله ربي كبير. ما كي اهم حاجة ان الواحد ربي هو اللي كياخذ، ماشي انسان اللي كيجي كيهز. كيكون مثلا كيكون غير اختيار، كيجي واحد اللي كيديه نقدروا نقولوا علاش، ولكن ربي كاملين في الاخير ليها. انت باينة انك une personne اللي forte، ما شاء الله عليك، يعني طلعتي بالواقع ديالك، ما فيك لا زواق لا تي هضره. هادشي ce qui m'a attiré انا انني نبقى ن insister ونكتب وكنقول محال. درت الفلتر، غير حيدوا لي الفقيه. لا راه شفت في الفلتر، ولكن شوفي هكذا. الفلتر حيدوا لي. شوفي هكذا احسن من الفلتر، هكذا احسن من الفلتر. الواحد هو اللي يطلع في الواقع ديالو. الفلتر انا عارف ان البنات كلهم ضروري كيبغيو يديروا الفلتر وكذا وهذه، ولكن ما كاين ما احسن من الواقع، ما كاين ما احسن من الواقع. والسي الفقيه. واخا، تفضل هضر معها، شو الشروط ديالها؟ رباب، انت ساكنة في كازا ياك؟ ساكنة في كازا، انا ساكن في الرباط. الرباط سلا ساكنة انت والام ديالك ياك؟ الله يخليها لك. سمعت قبيلة كتهضري معاها، الله يخليها لك الام هي كلشي. شوفي، انا اهم حاجة عندي في هذه الحياة كاملة هي الام ديالي. الام ديالي كتبقى. هي اهم حاجه، اهم حاجة عندي في الحياه. يعني ما كنسوق حتى شي حاجة اخرى من غير الام ديالي انها تكون مرتاحه. كيف ما الام ديالك انت راه انت كتبغيها تكون مرتاحه، يعني الام ديالك كتكون ام ديالي والام ديالي تكون ام ديالك. انا ما كيعجبنيش دوك les couples اللي كيكون بيناتهم ديال النسيبه ولا، يعني صافي tant que كتولي عائلة وحده. والا ان الام ديالي خصها تكون الام ديالك والام ديالك كتكون الام ديالي. هادشي اللي وصانا به الدين ديالنا الحمد لله، وهادشي اللي خصنا نكونوا كاملين مطبقينه. ما كيعجبنيش انا دوك les couples اللي كيكون بيناتهم صراعات. كاين واحد ال couple اللي يعني كيبقاو ضروري كيوقعوا مشاكل، كيف ما كيقول لك المصارن في الكرش وراهم كيتخربقوا ما بين واحد جوج د الناس. اهم حاجة عندي ان الا كان مثلا شي مشكل كيتريطا ما بين دوك جوج د الناس، pas plus. ما كيحاولوش الواحد يدخل فيه العائلة ويدخل الصحاب وقوه الروينه وداكشي. اسمح لي راه هضرت بزاف، ما عرفتش واش تسولني ولا نسولها ولا سولي انت راه. لا اختي هضري. انا oui. سولي زعما شنو السؤال ديالك، شنو شوف. حتى الا ما كانت شي حاجة مكتابه راه اصلا الزواج راه قسمه ونصيب كيف ما كيقول الواحد. يعني شي حاجة اللي مكتابه من عند الله راه مكتابه. يعني الواحد حتى الا هضر au moins بعدا كيطلع كيدير واحد الحوار كيتناقش في شي ما حاجة. جات حتى شي حاجة في بالي، حيتاش ta façon de parler بنت ليا زعما bien éduquée. الله يحفظك، الله يكبر بك. حتى انت شوف، حتى انت انسانه اللي باينة ما شاء الله عليك مربيه، باينة عليك مخلقه، باينة عليك تبارك الله قاريه. فاش شنو سمعتك كتقولي واش خدامه ولا كتقراي ولا شنو كديري؟ اه دابا جالسه، كنت خدامه وانا دابا جالسه. شنو ال domaine ديالك؟ ان شاء الله l'industrie. l'industrie، تبارك الله. انا كيف ما قلت لك قريت شوية ديال قريت ال journalisme وال communication، دوزت بزاف ديال les expériences في ال domaine، que ce soit في ال TV ولا في la radio، ودابا actuellement خدام في واحد ال multinationale. كتقرا bac plus 3 ياك؟ بس bac plus 5. كتقرا bac plus 3 اللي كديروا bac plus 5. bac plus 5 exactement. كدير après la spécialité فين غادي ديرها منين. انا قريت l'audiovisuel و après عاد باش كدير التخصص فين غادي تمشي. كاينه حدانا وحده هنا نيت قريبه لينا à pied واحد l'école. كاينين بزاف ديال les écoles privées، كاينين des écoles ديال l'État على حساب. اه فيها étatique وفيها privé بجوج. Exactement. كيسحب. المهم خلينا دابا ال domaine ديالنا. دابا حنا الفقيه راه فينا نجيبوا ليه الملل. الفقيه نقدر ندير واحد capture d'écran باش نصيفطها لابو عمران. اييه شرف ليا. شرف ليا. دابا transférer عليه يقول لي كي درتي ليها طلعتي معاه. دابا تصور imagine شي على قبيلة بلاتي بلاتي بلاتي. البرنامج. بلاتي نعيط. عيط لي يقول لي راه اشرف طالع معايا. ولكن هضر تكلم هضروا. قول لي ماستر وكال. انت هضرت كملوا الهضرة بما نعيط لي. كيف ما قلت لك رباب قبيلة واحد اللحظة اللي زعما اللي اثرتني ان ديال انك تفكرتي، خصوصا ان كان واحد الطرف اخر اللي طالع، و يعني بلا ما نضربوا في حتى شي حد، شفتك انت في ديك اللحظة منين قال الفقيه ان راه شكون اللي مات شكون اللي هادي، حسيت بك. وتا الناس يعني في les commentaires شافوا انك يعني تاثرتي. شوف البكاء هذاك شي حاجة اكيد اننا كاملين ملي كنتفكروا شي حد اللي عزيز علينا ضروري كنتخلواو به وكنبكيو. ولكن اهم حاجة اللي نوصيك بها هي الدعاء. فين ما تكوني جالسة بوحديتك دعي دعي. يعني دابا الابن الصالح كينفعك غير بالدعاء وبالصدقات. شوف حتى الصدقات الجاريين اللي كنسميوهم صدقات جاريين راه منها بزاف. يعني كتخلي واحد العلم ينتفع به شي حد، ولا كتخلي ولد صالح اللي كيدعي لك. دابا الحمد لله كتسمى ابنه صالحه، يعني انك كتجلسي في الخلوة ديالك وكتدعي الاب ديالك الله يرحمه، وكتدعي مع جميع المسلمين وجميع الاموات. انا راه الله توفى مؤخرا خالي والحمد لله. يعني هذا هو حال الدنيا، هذا هو حال الدنيا الحمد لله كاملين ليها في الاول ولا في الاخر حنا راجعين لذاك الدار البقاء والدار الاخرة. هذه هي اهم حاجة. غير الفراق اللي الفراق صعيب بزاف هو اللي صعيب. شوف الفراق ضروري صعيب. راه ملي كنتفرقوا غير من بلاصة لبلاصه، يعني راه ملي كتكوني كتقراي في واحد مثلا كتقراي في واحد ال lycée ولا في اعدادي وكتبدلي غير دوك les collègues ديالك اللي قريتي معاهم وكتمشي بلاصة اخرى، راه كيجيك شوية صعيب. احسن نقولوا اب ولا اخ ولا ام ولا هادي راه ما يمكنش، هذوك des personnes اللي عايشين معاك ديما. هذاك الشيء اللي كاين، يا ربي امين. الحمد لله. كتفكري مثلا الى مثلا كتب الله، يعني انا كيف ما قلت لك الرباط سلا، يعني تبغي انت انك déplacer من الرباط لسلا، كاين اللي غادي يبقى مع ماماك مثلا ولا؟ سفيان، كتعرف هذا الراجل هذا؟ انا احمد حبيبي. واش كتعرف ولا لا؟ ياك ابو عمران. قال لك احمد هذا، واش كتعرف واش لا، واش هذا؟ ابو عمران اللي كتعيط؟ ابو عمران سيغنوت. ها؟ ابو عمران اللي معروف في ال compte ديالو سيغنوت. نوريك في ال live، نوريك في ال live هذا اللي كتعرف. لا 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 لا، ماشي هذا، لا. هكاك لا، قال لي ابو عمران سفيان، كيسحبني كيهضر على اللي كيكون مع دون صلاح ومع حموده ومع هاكا. لا لا، ما غلط في النمره، غلط في النمره. واش نعسي ولا؟ يلا الله يحفظك، انا شكون عين ديالاش؟ واخ صافي، بغيتيها؟ يلا صافي صافي، الله يحفظك. والمهم شوف، انت تحياتي لكم. شوف، دير ليها abonner ودير لك abonner، تواصلوا ولا تفاهمتوا، الله يسهل عليكم. الله يحفظك، مرحبا، وشرف كبير لي اني شرف طلعت. لي انا اخويا العزيز، شرف لي وشرف لي اختي. شكرا الله لك. يسلمك معاك. الله يسهل عليكم. وكيف ما شوف، حاول انك تفكر سي معاذ انك تحاول نخرجوا من الاطار ديال السوشيال ميديا. علاش لا؟ راه كاينين قنوات اللي دابا ماشي ضروري انك تكون diplômé ولا يكون عندك واحد الدبلوم اللي كيخول لك انك تدخل العالم ديال الميديا، حيت كيف ما شفت مؤخرا ولاو بزاف غير ديال les influenceurs اللي كيمشيو كيقدموا برامج تلفزيه، que ce soit في التلفازه ولا اذاعيه، وما عندهمش ديك الخبرة الكافيه. انت ما شاء الله عليك، عندك ارتياح خطير قدام الكاميرا، عندك فصاحة في الهضره، راسك ما شاء الله عمر قافز. الله يحفظك. عندك ثقافة عامة وثقافة دينيه. انا درتك abonné، اجي تنهضر انا وياك في ال privé، صافي ترى يا خاصني الله. معاك جريده. الله يحفظك، سيرتك فيا، الله يعاونك. وترى مصيبة، وترى ما سكتش، وترى منين طلع هو يهضر، يا ربي بغيت اسكت. ترى شوف، الله لا يسلط عليك، الله لا يسلط عليك شي بنادم كيبقى عا يهضر. واو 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 واو، شحال هضر. بزاف. وترى ما بغاش يسكت، خدام في الراديو هو مولف يهضر ونسى راسو، يسحب راسو في الراديو. السيد حنا قلنا اللي طلعناه باش يتزوج بالسيده، صدق بقى داوي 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 داوي، يا ربي السلامه. واخويا شوف خويا موعد، نقول لك واحد الكلمه، في كلافوت تالي في كلافوت، قول لي علاش، سولني، قول لي علاش. علاش فينا فوت؟ ما نطلعش حبو، طلعوش شي غيجي يقجدر عندي انا هنايا، راسي دارني دا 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 دا، اهبط بعد مني في القيس. لاش غنطلع انا حبو؟ لاش علاش؟ هتشوف، اقسم بالله العلي العظيم وتربحني، تربحني قدام هذا الجمهور، تربحني سبعة الجولات، والله تندوش لك. حلف انا كنتحدى قدام هذا الجمهور، اقسم بالله وتربحني سبعة الجولات يتندوش قدام هاد الناس كاملين. حلف بالله، تفضل. انا ترى اقسم بالله. اقسم بالله، يلا تفضل قدام هاد الجمهور. اقسم بالله العلي العظيم وتربحني سبعة الجولات يا تنوض ننفذ الحكم ديال الدوش. يلا طلق الجولة. الحكم على شحال قدام هاد الناس؟ شحال الحكم؟ تكون فايته 4000 دعم. 4000 تكون دعم. صبر عليا، شوف صبر عليا دقيقة، غنمشي نركب ال prise ونجي. بلاتي، طلق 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 الحماس، طلق الحماس، طلق الحماس. طلق الحماس بعدا على السيد. الخوت انا كناشد الداعمين كاملين اللي كيتفرجوا، هذا خاينه دوش ليا اكثر من 27 مرة. الكره عندكم، بغيتوني ندوش غنمشي ندوش، ما بغيتونيش راه السيد هذا، راه السيد هذا راه حكرنا الدراري، راه دله. حموده حموده.